جواك الله خير. السلام عليكم، جواك الله خير. بدور عليك. من وين طالع؟ بصرة. بصرة، كل الهلا. البصرة. ايش صار تمشي؟ صار لي 4. 4 ايام. احنا رادينك تمشي خطوات، يعني زيارتك تمشي تكملها. انت بعد كيف توصل كربلاء؟ كذا تروح 11 يوم. 11 يوم تمشي. دول الاشخاص، دول الاثنين تمشي لهم واعطيك ضمن المبلغ هذا، المبلغ بالدولار، اليوم الواحد انطيك عليه ورقه. والله انك تعطيني ملايين. بس خليها. ملايين ما اعرف زيارة الحسين. لا، بس دول هسه عادي بس. لا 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 لا، لا هذا ولا هذا، انك تعطيني ملايين. اليوم الواحد والله ورقه. والله ما انطي، والله ما انطي زيارتي وما انطي شبر. اي، مو هسه اعطيك ورقة على اليوم ما الواحد. انطي، والله ما انطي زيارة الحسين، انك تعطيني ملايين. ما حد يدري هسه. لا ابوي، هاي طريق الحسين على قص الرقبه، احنا نظل ويا الحسين. فلوس باوع. ما اريد فلوس. والقران 11 ورقه. العباس ما تدومنا الفلوس. 11 ورقة والقران تدري. وسخ دنيا عندي، ازيد من عندي والله.